جاي نسولف، اريد اوقع العقد اني وياه وهو صاحب المشروع. تمام. زين، اجاني تليفون، شلت التليفون، ابتعدت عنهم لان هي شركة كبيرة واحنا المكان قاعدين به كبير، فصرت قريب للشباك يعني شوي ابتعدت عنهم. هو تليفون مهم، اريد احكي. اريد احكي بالتليفون، سمعت هذا الولد الطرف الثالث اللي بنصنا يقول له يعني انت خليت شروط ضمانات قوية لانه ترى علي من اهل المدينة وشروقي. انا سمعت التليفون، سديت التليفون، المهم رجعت. فهو حكى وياي، سالني نفس السؤال. قال لي صدق علي انت وين ساكن؟ قلت له بمدينة الصدر. سكت وقلت له وشروقي؟ اي والله الكريم قسما بالله. قال لا نتشرف بالعكس وكذا. المهم قال شلون وقع العقد؟ قلت له ما اقدر. قال ليش؟ يعني خاف خابروك ما عنده قرار وهاي. قلت له انا كلش عنده قرار، انا ما يهزني واحد. انا اتخذت قرار جيت اوقع. ترى تتلمح له. اي نعم. قلت له ما يهزني واحد ولا ياثر علي احد، بس هسه ما اوقع. قال ليش ما اعرف شنو؟ قال خلينا نطلع من الجو، انا انت ملة وتقرا لابو عبد الله وهذا الموضوع، فانا حلمت. زين، وراد يبدل الموضوع يعني لين انحرج. زين. قلت له اي. قال تحلمت كانما اصدقائي باعوني ما ادري شلون، انت تعرف تفسير الاحلام اكيد. وهاي قلت له لا والله ما افتهم هاي الشغلة، ما اعرف، مو يمي مو يمي. نعم. المهم حاولت اتجاوز الموضوع واروح، بس ما رحت يعني بانه اجرح احد وكذا، لا رحت موضوع طبيعي. شلون تعاملت ويا هذا الموضوع كمنشد؟ رجعت بالبيت ما وانت صاحب قلم تكتب. سالني وهو يعرف بي كل الزين، من يا منطقة ويا بيت يا شارع، حسباله انكرصل ما عرف معناي. قلت له اوقف وسمعك خاف مو سامع، شروق وبالمدينه انولد دم الحار، ابن عوز وكرامة وعزلم طالع. الله. امي تلبس اسود من يموت الطير، وابوي يذب غترته الليلة السابع. الله. واذا عن الوطن والفزعه عد عيناك اخوي من الحرب اللي هسه ما راجع. واذا عن الوطن والفزعه عد عيناك اخوي من الحرب ليه هسه ما راجع. شو احكي لك بعد عن ذكريات تريد، عن اللي يحكي عني، عن اللي يدافع، انا تايه بزغره بسوق بسطيات. الله. انا اللي امنوني يمه بالجامع. الله الله. انا الضايع بزغره بسوق بسطيات، انا اللي امنوني يمه بالجامع، انا الصاحه وباسمه بصوت نص الليل، انا الصاحه وباسمه بصوت نص الليل، يا هالناس من عنده ولا الضايع. انا اللي يعثر اذا يسمع خبر مو زين، وصار سنين لا واقف ولا واقع، سكتني وسين النوب واحتاريت، قلب الحلم شو تفسر البايع، حلمان ويدور للحلم تفسير، وانا محتاج من يفسر الواقع. الله الله الله.